مساء الخير أصدقائي. طبعا اليوم سويت عروق من دجاج، بس أكثرية خليت الخضروات بيه، ألوان الفلفل. طبعا خليته بماكينة، كل المي مالته طلعته مع بصل ومع ثوم، بس بفلفل أسود وقليل من البابريكا الحلوة والملح. بالنهاية خليت سماق فوقاته، وهذا بصل ويا كرفس السماق. طبعا بيها كرفس همينة، خليت بالعجينة كرفس همينة. هاي السلطة، الشوندر واللهانة البكتيريا النافعة. طبعا اكو صمونة هنا، هذا مال flaxseed سويته اني، وهاي صمونة العادي، وهاي قليل من الخضروات. هذا هو يكون اكلنا اليوم.